يعطيكم العافيه. طبعا السلام عليكم. انا الموتور مرسيدس سي دي اي 313 تجي 95 كافي 130 بي اس. انا عملت اختصار للفيديو لنصل على المرحله النهائيه، لنعرف شو صار بالسياره. انا قلت لكم المكربج، كان السياره ماشي مكربج. شوفوا الضرر الموجود. اول شيء شوف الجراند، طلعوا لي شو صاير هون. شايفين هاي شرايط لساتها عليها، بدنا فيها. هون عندنا شو اسمه مشان البسطون الاول الثاني، البسطون الثاني شايف فات القشريح عميان وتايب. هذا واحد. اثنين، شوفوا البسطون شو صاير، مكسور الزندبيين. هذا اسمه زندبيين، ما بعرف انتم شو بتسموه بمناطقكم او بدولكم شو اسمه ما بعرف. احنا عندنا بسوريا بنسميه زند البسطون، مكسور من هون دايب مثل ما انتم شايفين. هذا الشيء الوحيد بيان من القشور، القشره المتحركه. هون طايق مكسور خالص، شايفين. بصونات البقيه الثلاثه ما فيه شيء. هذا الزلمه فاكك موتور عن جماعه من قبل يعني، لانه شو اسمه هو مصلح هذا الموتور. يعني هذا الموتور مكربج مصلح، رجع كربج ما نجي حط تصليح. فانا على كل حال القميص نظيف والكتله يعني ما شكله شيء منيح، فانا اصلحه تصليح يعني ما راح اغير شيء. الكتله القديمه بجيب زنت مع بسطون، او يمكن اجيب 4 بسطونات مع الزنيره. اذا فيه صرع، اذا صار فيه صرع القشريه الجديده ما راح ينضرب. انا بقيس المسافات على الديزين، اذا اضطريت بجيب 4 بسطونات. لكن والجرام كمان نفس القصه.
طبعا يا شباب نحن ركبنا القشور، حطينا الجرنج، ركبنا اليطا، شديناهم شد عادي. هلا شو بدنا نعمل نحن؟ لازم نشدهم هدول مثل الطبقه الاصل على الوكاله مشان يكون الجرنج عندنا صح. يعني بنشدهم اول شيء البرغي، بنشده اول شيء 55 نيوتن، بنريح البرغي 5 دقائق، بنشدهم 90 درجه. هيك بيقول الشركه. تمام يا شباب، خلينا اول شيء نشدهم 55 نيوتن مع بعض. طبعا الساعه على 55. ايوه البرغي هون. تمام 55. نعيد هون. وهون. طبعا السيارة مرسيدس محرك سي دي اي 313 موديل القديم. تمام. هلا نحن شديناهم 55، بنريح 5 دقائق على التمام، بنشدهم 90. بصير شدد عندك، بصير الشغل عندك مثل الوكاله طبق الاصل. خلينا نريحهم، نرجع نشدهم 90 درجه وبشرح لكم كيف، وعامل شرح طبعا شلون بتشد 90 درجه 180. عندي فيديوهات سابقه بالصفحه، ولكن نعمل كمان وحده ثانيه ما في مشكله. يعطيكم العافيه. طبعا نحن ريحنا البرغي 5 دقائق. هلا ليك في شغله، لازم هدول ينشدوا 90 درجه. انا عامل شرح كامل بالصفحه لكل البراغي تقريبا. 90 درجه صرتوا تعرفوه، انا عامله شرح بالطريقه التقليديه كان اذا ما عندك على البيت عزم. 90 درجه مثل العاده، مثلا هون الصفر، تمام. 90 درجه اللي هي ربع، يعني لهون هذا المستوى. نجي لهون 180، اذا لفينا لفه كامله بصير 360. تمام 360. خلينا نشدهم التسعينات. شوف الطريقة، حطه هون. طبعا لما بدك تشد زاوية 90 درجة 90 الساعة هون عندك ما في مشكلة شو ما كان يكون، ماشي. نحط هيك هيك، تمام. نمشي مشية واحدة هيك، تمام. هيك 90 الكل راح نشدهم هيك، ماشي يا شباب. هاي واحدة. تعال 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 علمك شغله كثير زين. موصلين لشغله. شدينا اول برغيين، نرجع بنعيد على هاي كمان، كلهم تسعينات، كله راح نشد تسعينات. تمام. تمام. بلش هون. آخر يطأ شدة 90. تمام. هلا هيك شغلك ما فرع شغل الوكالة، عرفت أخوي؟ شغلك ما فرع شغل الوكالة. هلا بندور الجرام. هلا هيك صار شغلنا تمام 100% مثل الطبق، يعني مثل الوكالة.
رح نكفي تركيب بسطونات ونجمع الموتور كله. طبعا براغي تبع يطأ البسطون بشدهم 18 نيوتن بس. هيك تمام. طبعا يا شباب مثل العادة كل جوان كولاس جديد بيجي مع الورقة، وراح نشد الكولاس مثل ما مكتوب هون بالعيارات. تمام شباب، تابعوا الفيديو.
طبعا يا شباب نحن وصلنا لاخر مرحله بالشد البراغي. مثل العاده ومثل ما بعمل كل فيديو بعمل عليه شرح مشان يضل في بالذاكره. نجيب المفتاح مثل العاده. شوف هون كاتبين نظام هالسياره اللي هو بنشد 20 نيوتن، بعدين بنشد 60 نيوتن، تمام هيك مبين على الورا. بعدين بنشد 90 درجة، بنريح البرغي 15 دقيقة، بنشد كمان 90 درجة. اوكي، ليش 90 ب90 جاي هذا الموديل؟ لأنه برغي قصير. لو برغي طويل كان دغري شالوا بتسعينات حطوا لنا شو؟ حطوا دغري 180 درجة. تمام شباب، فنحن بنشتغل على الطبقة الأصل. هالعيار هاد بتصير لكل المحركات السي دي اي. يعني شوف هون كاتب لك بصير لل 208 السي دي اي 211 السي دي اي 213 السي دي اي 308. كل المحركات بصير للسي دي اي 313 اللي هو المحرك 313. هالعيارات هون تبع البراغي بتصير لكل هالسيارات هي المرسيدس لشمبرنت، عرفت؟ كل المحركات هذول يمشي حال عليهم. فلذلك هلا راح نشد. نبلش اول شيء 20 وخطوه خطوه. خلينا نبلش اول شيء ب 20 نيوتن، بنجيب ساعه صغيره وبنشدهم. تمام شباب؟ طبعا اول شيء نجيب ساعه صغيره بنعير 20. لا نشد بالتسلسل. نجي هون وين الاول؟ هالطرف معناته هذا الاول. تمام، نبلش اول ثاني ثالث رابع خامس سادس سابع ثامن تاسع عاشر. تمام شباب؟ خلينا نشد هلا. 1 2 3 4 5 هي 6 7 8 نجي لهون 9 10. تمام، هلا نرجع لورا. الورا بتقول هون الكتابة مكتوب خلصنا 20. اللي بعده 60 نيوتن. تمام، راح نشد 60. نجيب ساعة كبيرة. نجيب ساعة كبيرة. طبعا أنا هون حاطه 60 إذا مبين عليكم. نرجع من الأول، نبلش من الأول. لا هنا أحط لها وصلة. حط 60. واحد 2 3 هون 3 4 5 تمام. تمام، هلا نجي لهون. نحن هون خلصنا من 60 نيوتن. تحته هون عندك مكتوب 90 درجة. تمام، هلا بنشد 90 درجة، وال90 اللي تحته هلا بشرح لكم عليه. تمام شباب؟ هلا ال 90 درجة صرتوا بتعرفوه كلياتكم، ما هيك؟ يعني صرتوا بتعرفوا 90 درجة اللي هي ربع دورة. تمام؟ أنا عامل عليه شروحات كتير هيك. تمام؟ تمام، هاي 1
3 4 5 تمام. طبعا هلا نحن هلا شو عملنا؟ عملنا الحركة التالية. نحن أول شيء شو عملنا؟ شدينا 20 نيوتن، 60 نيوتن، بعدين 90 درجة. تمام؟ هلا في تحت منه كمان 90 درجة. طيب إيش الفرق بين هال90 وهال90؟ ال90 درجة أول وحدة بتكون هي نهاية البرغي، يعني بيكون شلون بدي أقول لك شد البرغي للأخير. تمام؟ ال90 الثانية اللي هو بيكون ضغط جوان الكولاس، ضغطة نهائية، يعني خلص كبس نظام على السلندر. هون شو بدنا نعمل هلا؟ بنريح البرغي 15 دقيقة ربع ساعة، بعدين بنشد 90 ثانية وخالصين. بكون هيك خلصنا من الكولاس. خلينا نريح البرغي وبرجعكم بعد شوي. فريحنا البرغي ربع ساعة، رح نشد 90 درجة. بلش بأول وحدة هون. تمام. 1 2 3 هلا اخر برغي. تمام. طبعا يا جماعة الخير هلا هيك نحن نكون خلصنا شد الكولاس نظامي طبق الاصل عن الوكالة. طبعا هي بكرة بيمشي مع جنزير مشان طلمبة المازوت تركب الوش هون. تمام شباب. طبعا هذول التكايات يعني اسمه تكايات. هذول مرقمين كاتبين عليهم نحن هون إذا مبين رقم 8. تمام شباب. يعني هذول لازم لما تفكوهم ترقموهم، حطوا لهم الأرقام ورجع ركبوا محل ما كانوا.
طبعا هلا بعد ما ركبنا ميال السنتريك وبكرت جرانك لازم نركب الدشلي اللي بيوصل ميلين سنتريك ببعضهم. شوفي لي هون هاي النقطة راح تجي هون، راح تجي هون، شايفين؟ لازم نركبها، هي بدها تجي، لازم نركبها. بعد ما نركب فوق هون دشلي تبع الجنزير. تمام، خلينا اول شي نركب البكرة. هي تجي هيك، بدها تدوير، خلينا ندورها. حطها هون، دور كمان، بس هيك. اهي تمام. هلا هيك بركب الدشلي. تمام، شايفين معي هون النقطة نظامية. هلا بعد ما ركبنا هون، هلا بنجيب الأول الجرنك. تمام، مركب جنزير، هلا هون نظامي. هلا بعد ما ركبنا الدشلي فوق، لازم نجيب الأول هاي العلام، لازم يجي لهون على الأوتو. هلا شوفوا شلون. شوفوا معي هون مثل ما انكم شايفين العلام على اوتو. تمام، نظامي هيك العلام على الاوتو. هلا هيك نحن جبنا الجرانك. هلا رح نرجع لفوق ونجيب الميال سنتريك. تمام شباب، هي علم الجرانك سهل كتير، كتير سلس، بيجي على اوتو. طبعا نحن جبنا اول الجرانك. هلا لبين ما نركب هالدشلي هون، تمام، لازم نجيب ميال سنتريك. الميال سنتريك كمان شوفوا معي هون، شايفين هذا الثقب هون؟ هذا الثقب يكون مقابل هذا الثقب هيك الأول. يعني بنجيب إذا ما نكون هالقطعة جيبوا برغي 6 ميلي، تحطوه من هون هيك طلع من ورا، شايفين؟ هلا هيك نحن جبنا الميل سنتريك وجبنا الجرانك.
هلا مركب الدشلي ومشد الجنزير مركب الدفاش. تمام شباب؟ هلا خلينا نركب الدشلي ونشده صح ونركب الدفاش. البريسات خالصة. طبعا هذا الميل ماله أول، له ماي بركب على الدشلي، بدك تجيب ميلات. تمام؟ هلا راح نركب الدشلي. بدها فتل، رح نضل نفطه لينزل محله. نزل هلا هيك. هلا بنشد البراغي هدول، في فضاوة صغيرة هون، في فضاوة هون كمان، بركب هون الدفاش. تمام؟ طبعا هلا لازم نركب السنادة الصغيرة اللي هون، السنادة اللي هون بتشيل هالفضاوة الموجودة. شايفين؟ هي سنادة تركب هيك، له شحرة هون، شايفين؟ هون ساوي، هون في له شحرة، هيك تركب. خلينا نطالع الوصلة. تمام. هيك تركب هيك، شايفين؟ هلا بنحطها حطها طبعا، والغطا اللي بيجي هون بركب له هون شحرات. الغطا اللي بتجي هون بتثبتها. تمام؟ انا بس بقطع ترقيق. تمام. نرجع بنجيب سنادة تبعنا نحطها هون. هاي هذا بيتسنطر وتركب الغطا. تمام؟ هيك بتسنطر هيك. هلا خلينا نلقط البراغي نشدهم. هلا نركب البراغي. هدول خلينا نشدهم، ملنا شغلة فيهم، خلينا هدول نشدهم بعدين بنركب الدفاش. تمام. هلا نركب الدفاش. خلينا نشده. طبعا هلا بقى بما انه ركبنا كل شيء بخص الصدر، هلا لازم ندور الجرانج دورة دورتين. نرجع نجيب الاول هون، نرجع بنركب البريسة اللي فوق. تمام؟ لازم يجي نظامي، اذا ركب نظامي بكون شغلنا تمام وخلصنا من جنزير الصدر. لكن قلت لكم هي القطعة بثبتها الغطا اللي فوق. تمام؟ خلينا ندورها. هلا هيك الاوتو نظامي نركب فوق. تمام؟ نظامي. هلا هيك نظامي، هي الاوتو هون وهي الجنزير هون نظامي. تمام؟ هلا هيك نكون خلصنا من جنزير الصدر.